افتح ال col تاعو، ال col تاعو، ال ceinture كما قلنا. دير geste، دير geste، زعما افتح ال col، زعما افتح ال col، افتح ال ceinture، زعما افتح السيور. voilà، هنا دار تسريح اي حاجة تاعو. زيد سرح المجال التنفسية تاعو. position، نعت ال position ديك من الجبهة، ديك نعت ال position. شوف شوف مليح، شوف هاي ال position تاع تسريح المجال التنفسية. تفاصيل ما نخلصوش. هنا الزميل تاعكم او شاف كي الضحية فاقد الوعي، عنده تنفس، عنده نبض، باش دير معاه BLS. هنا راح يدير له BLS. خلي نسمي كيف ما تسمع الحال. كيفاش اللي يحوس الحيل يحوس او قال لك عند الحيط انت. يعني يضرب. طلعت جلسة مليون دوروا شوية. هاي صفقوا على تصفيقة حبايبي. زيد كملنا عاودنا. لقيت الضحية فاقد الوعي، ما عندوش تنفس وما عندوش نبض. كما قبيل، كما قلت لنا انت، قلت لنا قبيل. نعتلم كيفاش دير massage cardiaque. قلت ما عندوش. واش سالم؟ كيف درت النبض؟ عاودنا هاك كنا النبض، النبض. ولا لا صباح. ما عندوش. اخدم معاهم كيفاش تخدم massage cardiaque، تقول صحابك. شوية هنا هنا خير، خليه يشوف، خليه تفضل. روح نعم قدامي. دوك نعطيك الزميل تاعي ما هي الطريقة كيفاش نديرو massage cardiaque. اول حاجة نتفاهموا عليها يا جماعة، دوك هذه في السنين اللي رانا عايشينها بكري كنا نقولوا 70 سنة 80 سنة نسمعوا واحد راح يصلي مات، كاين ولا ما كانش. درك عندهم شباب رياضيين نسمعوا بلي توقف قلبي رئوي. توقف القلب الرئوي كما نقولوا السكتة القلبية، الاطباء يقول لكم ما تقدملوش الاسعافات الاولية خلال 15 دقيقة، يعني ما تقدرش تسترجع الحياة تاعو الا كان عمره طويل. هذا الطب يقول لك لازم قبل 15 دقيقة تقدم له الاسعافات الاولية. وهذا هو المشكل. المشكل تاعنا باللي نسمعوا بالانسان هو مات والناس كل تتفرج، ما يقدر حتى واحد فينا المواطن يديروا geste، واحد يعيط حماية مدنية، واحد يحاول يقدم اسعافات اوليه. قلنا لهم.